انا خوتي اللي ما بغاش يترزق الله، اللي ما بغاش يخدم لا راسو، عندك ماكينة في الدار وما عارفش شنو عتعمل شنو عتخدم. ها هي باندا الشعر اللي مطلوبه في السوق، الباندا د العيال السيسوين، درهم تولي لك 5 دراهم. ومن ناحية هاد الثوب، هذا الثوب خصو يكون كيتجبد، والثوب هذا راه كيتباع بالكيلو. بالنسبة اللي باغي يعرف فين كيتباع، راه كيتباع في سلا في حي الرحمة في السوبر، تما كنتسخر انايا. بالنسبة لهاد الباندا هادي ساهله في الخدمة، ويمكن لك تجي سامية في النهار ومطلوبه في السوق، وانت واش طارتك تبيعها ب5 دراهم ب10 دراهم. هي الخدمة ديالها ساهله، ما دير كيسها 5 دقايق، مشروع ناجح 100%. سي بنادم يتوكل على الله وكلشي قريب عند الله، والله يسر الامور والله يسهل لكل واحد. طريقه الخدمة ديالها هي هذيك اللي كما كتشوفوا، طريقه ساهله وبسيطة، يمكن اي واحد يخدمها بكل سهولة. بالنسبة للثوب كتدينا 47 سنتيم على 15 سنتيم و 12 سنتيم على 10 سنتيم ديال ديك الباندا ديالو. ولا بغيتو تزينوها بشي طرق اخرين، المهم انا عطيتكم غير الفكرة وما كملوا من راسكم. الا بغيتو تزينوها بشي حاجة اخرى، كيتسمى نتوما كيبحاو الاختيار ديالكم، داكشي اختياري. المهم هاد الباندات هادو راه مطلوبين في السوق، يمكن لك تبيعهم جملة ب3 دراهم، 3 دراهم ونص، مصاب بينهم، اي واحد مصاب بينهم في السوق. هادو مطلوبين، ما كيديوش الوقت وخيرا واعرين، والله الا واعرين. ان شاء الله من دابا الفرحة نحاول نديرو بحال هاد الافكار هادو في القناة. النتيجة ديالنا هي هادي، كتجي الباندا ديالنا على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا، شكل رائع وباندا غزاله، ما يمكنلكش تشوفها وما تشريهاش بنتك. الاميرة عندك استسوا في الدار ضروري تشري لهاد الباندا. يا سلام يا سلام يا سلام. شي واحد كيتفرج ما تنساش واحد j'aime واحد commentaire واشتراك في القناة يوصلك كل جديد.